عزيزي الشعب، ازيك؟ يا رب تكون بخير. جالي شكاوي كتيرة من كتير منك بيقولولي ان قانون المنفعة العامة بيضر بالمصريين وبيخليهم يتهجروا من اماكنهم. عشان كده انا قررت في حالة انتخابي اني همنع نقل اي مصري من بيته وشرعه ومنطقته. خلاص الكلام ده هينتهي. البلد مش هيكون لها اي منفعة عامة في الكلام ده خالص. بس احتمال عزيزي الشعب ان البلد يكون لها منفعة عامة في حاجة تانية عندك، حاجة صغيرة كده، جسمك. يعني ما تأخذنيش، يعني ممكن البلد تكون مزنوقة في قسط قرض، أو دفع الدين، أو جمعية سلف، فتميل عليك شوية وتاخد منك عين، كلية، قوقعة أذن داخلية، علشان يعني تبيعهم. أصل الأعضاء الحلوة دي بتتباع دلوقتي يا شعب في سوق الأعضاء البشرية العالمي بالشيء الفلاني، وكله بالدولار. وانت عارف بقى ان احنا محتاجين الدولار قوي. ايوه. طب في حد يقول الكلام ده وهو بيرشح نفسه؟ لا طبعا مفيش. وانا ما بقولش حاجة، لا مش انا اللي بقول، دي مصر اللي بتقول يا شعب. يعني معقولة هتستخسر في مصر عين ولا كلية ولا قوقعة داخلية ولا ربع طحال؟ معقولة هتستخسر في مصر يا شعب؟ اتفضل يا شعب، اتفضل.